رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا. السلام عليكم شباب، شلونكم وش اخباركم؟ وياكم حسن التميمي، ورجعنا لكم بحلقة جديدة ماينكرافت. نعم ماينكرافت، ونشوفكم الاشياء مالتنا شو نزلنا ما نزلنا، وراح اشرح لكم شرح مفصل وحلو وترتيب اهمية. فالمهم شباب شوفكم لقي واخيرا عفوا لقينا السرير مال ابو صابر. بس دقيقة، عفوا مو هنا، هذا السرير مال ابو صابر. هسه نشوفكم الاشياء كلن، وهاي الحلقة 10 دقايق لعيونكم. نعم لعيونكم، شي اكيد 10 دقايق ولعيونكم هاي الحلقة. سوينا باب ستايل، يعني ينفتح وينسد واحدة ستايل، ادري هو شنو، قميص دبته. شوفوا شباب، شوفوا عفوا عرفنا هواي اشياء، فاعذروني اذا كلامي ناصي لو شوية، لأن صيام مقبول على الجميع. فنفتح هاي الحفرة، سوينا سنة، سوينا افتح يا سمسم. واخيرا لقينا هاي المركبة مال ابو صابر. وشوفوا ابو صابر كم ابو صابر جمعنا. تعرفون ليش شباب؟ لين يفيدنا ابو صابر، عفوا ابو صابر يفيدنا. ابو صابر وخر، فهذا عنده اسرع واحد بيهم كلهم. فنركب له مالته ونركب له هذا الدرع همين. فنقول له امشي دقيقة شباب، دا هاي هيك اعبر. شوفوا القفزة ما شاء الله عليك ما شاء الله. فردت اصور لكم حلقة صغير اسكت العصفور، ردت اصور لكم حلقة لقيت عفوا القلعة، قلعة الصحراء، ولقيت بيها ذهب وما دخلت عليه. قلت اصور لكم ثاني يوم فنسيت اكو فاخ، وانا دريت اكو فاخ. اول شي نزلت وفتحت الصناديق، بس بعدين وقعت بالفخ ما ادري، وتفجرت ومتت، ويعني راحت القلعة كلها انتهت. فالمهم شباب نشوف لكم هسه شنو ايش عندنا. الذهب اللي اخذناه عفوا. فانت تبقى هنا بس انزل ثاني هنا مو تشرد. فالمهم شباب افتح ادخل. فهاي هنا عندنا فران نشوف لكم اياه همين. هنا عندنا فران مثل ما قاعد تشوفون، نشوفكم الصناديق وحده وحده. فالمهم هنا عندنا الادوات مال البيت عفوا. فهنا عندنا الزرع والفواكه تعرفون، وهاي هم التفاحة تسوي لك شلون الدرع. فهنا عندنا الاشياء الدرع والاسلحة والاشياء مال الجازات، وهاي لقيتها مال تعب بمي، هاي لقيتها صناعتها. وعندنا هنا حديد، وعندنا هذا الذهب، وراح نصنع قدامكم لعيونكم وقدامكم راح نصنع بالذهب. فالمهم شباب ناخذ لنا، عفوا، دقيقة. فناخذ لنا سيف، لان ما اريد اشتري درع، عندي درع كامل. وناخذ لنا هاي هم تفيدنا. وبعد هذا وخلنا اراجع الباقي، لان الاشياء تفيدني. فالمهم نرجع الباقي، الذهب يفيد تعرفون انتم. ارجع هذا الحديد هم صنعنا بيه هواي اشياء، اشياء خرافية خرافية. نرتب بسرعة بسرعة نرتب. فالمهم رتبناهن هذني، عفوا هاي انت وين جيتي؟ فالمهم هاي نرجعها هنا، رجع رجع بسرعة، رجع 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 رجع. رجعنا لكم شباب بعد ما راحوا هذول الهتلية، ولو احنا ما نريد ناخذ غيبة عن الناس. فهذول تعرفون ميار وميار وخالو واي شيء، الله لا يوفقكم والله. فيعني يخربون والله، يخربون علينا التصغير والله، اذونا هواي اذونا، ما يفوتون الا بالفرع مالتنا. ايش تسوي لهم؟ وين ابو صابر؟ ها ابا ايش ردت؟ ولك اريدك محتاجك انت. قل له دوس باع القمزه مالت الشباب، عنده هذا اقوى واحد بين كلهم. القفزه عفوا يا القمزه باع، الا شويه يصعد حتى العالي يصعده. فالمهم احنا ما نريد نعذبه ويانا، دير بالك دير بالك اخي دير بالك اخي. فالمهم شباب مثل ما تشوفون المكان مالتنا، والاشياء سويناها، يعني الخرافية الروعة، الاشياء الروعة. هاي وين دخل؟ فمثل ما تشوفون عندنا هنا بعد كم واحد بس نعامة مدري جمل شو يسمونه، نسيت اسمها والله. بقت هي بس هاي لازم نجيبها ونسوي لها هم مكان يعني خاص. فالمهم هذا يفيدنا ابو صابر. فسريع شباب، انا يعجبني يعني هذا، واللون الاسود خاصة بالقبضة مالته. هو كان هذا مكانه، هذا مكانه كنت هنا مخليه، بس بعد شو نسوي، نقلناه بالمكان هذاك، المكان شوية كبير يعني يقدر ياخذ راحته ويا هذول جماعته همين. يعني ترتيبات، تعرفون الترتيبات حلوة يعني. فمثل ما تشوفون هذول الاشياء بعد شدنا المدينة شوي شوي قاعد نكبر بيها، وسوينا حديقة بالاخير يعني. فاعذروني شباب مرت الله قلت لكم يعني اذا صوتي يعني شوفون احكي شوية واسكت، لان صيام وهسه قاعد اصور، لا كهرباء لا ماي يعني. فنصيحة كل واحد يعني لا ياخذ غيبة، مثل اذا انت صايم او شي، مثل لا تحكي على واحد على، يعني ما اريد اصير براسكم شيخ عفوا، فلا تحكي على واحد، لا تباوع منا منا، نصيحة لكل واحد يعني. فيعني الشهر حرام يعني اذا صيام وهذا يعني حرام مثل تحكي على واحد تاخذ غيبته. فالمهم احنا يم الماينكرافت، ماينكرافت تقول مايك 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 ما سماعه، اصعد هنا اصعد. فالمهم شو هذا راح اشوف لكم اياه، قلت لكم انا يعني شنو هاي، قلت لكم انا عود انزل ولك انزل، دو تعال لا تشرد، ابقى يمك، فهمت؟ والله انت سبعة ادري بيك. فقلت لكم 150 like راح توصلوها، انزل لكم جوا وراح انزل لكم يعني. فما راح اشوف انزل لكم كلش، ما راح افتح الباب بس انزل جوا يعني. وصلتوا 150 like افتح لكم الباب، هذا الباب اللي ورا اللي يجي الاشياء والحبشكلات، بس ما راح، انا صح نزلت بس ما راح افتح لكم الباب يعني. 150 like عادي توصلون للحلقة انزل لكم عليه. فالمهم شباب Clash of Clans الحقيقة بعد ما ننزل عليها تفاعلها يعني حشاكم زبالة وخرا تفاعلها يعني، وانا ما يعجبني يعني هالشي. تعال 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 تعال، خلنا ناخذ دروعتك، موت موت موت، لك امشي، موت موت، جيب دروعتك. والله اخذنا درع منه، شنو هالكذب؟ بس يعني راسية شنو يعني؟ انا اللي ادري بي درع كامل يجيني، جاني بس الراس مالته. لا عاد يروح ولا بعيد، يمشي، خرب جدك خرب، اجي على الحصان مالتي. تعال لك لك على ابو صابر، تعال امشي ولك امشي امشي، دوس له، خلنا نرجعك لمكانك، انت مو امين. اعبر الله عليك، ولع الدنيا يا رئيس. خلنا ناخذ مالاتنا الحبشكلات، خاف صدق يهجمون عليكم، وهم منو اللي يهجمون عليكم؟ ترى شاقة وياكم. فالمهم شباب هاي المدينة مالتي، هذا البئر يعني مثل ما تشوفوه يعني ترتيب كلش حلو سويته، بكل الاشياء نسوي لكم اياها لعيونكم يعني، لا اكثر ولا اقل. وتقريبا لينا راح انهي الفيديو، فلينا راح انهي الفيديو، ما تشوفون الاجواء رائع يعني، تقول خال شادر بس انا كل شيء ما خال، بس مثل ما تشوفون الاشياء كلش حلوه تبين عندكم. فنشوف لكم الحديقه الاخيره قبل لا ننهي الفيديو، يلا يلا الحق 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 الحق. فالمهم شباب هاي الحديقه مالتنا، هاي تحصدها تحصل من يما هاي، فعفوا حصلنا من يما هاي الشتله هاي، اعتقد نوكل بيها بصابر، فاعتقد نوكل بيها بصابر. فراح ننهي الفيديو اللي هنا، وين نحب ننهي الفيديو؟ نختم الفيديو عفوا. الحق الحق، مثل ما تشوفون الاجواء والماي اشياء يعني كلش روعة، قمة الروعة. عندنا هنا صبينات، وين رايح؟ فاللي هنا راح ننهي الفيديو، بس اهم شي يقول لكم جماعتنا لا تنسون ال like والاشتراك بالقناة اذا كنتم ما مشترك، وريتكم تفاعلكم full، ما اريد تفاعل يبقى يعني كل حلقة انزل لكم اياها 10 دقائق ولعيونكم همين 10 دقائق نعم. ولا تنسوا ال like والاشتراك بالقناة وتسووا share، وارجو نشر قناتي بكل جروبات الفيس وعلى التويتر، وادري بكم ما تقصرون. تحياتي لكم جميعا وبالتوفيق.